السلام عليكم. 7 لي اليوم في نيو برانزويك. دونك لي كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون 7 اليوم تحطوا في نيو برانزويك كما عاودتكم دائما الجديد في قناتكم طريق النجاح. اليوم ان شاء الله نوريكم طريقه تسجيل وشنو هما لي سي ان بي سيرتو في لو سيكتور فورستي اي لو سيكتور ديال لو ترونسبور اون جينيرال. دونك غادي نوريكم شنو هما لي سي ان بي اللي تقريبا 7 يخرجوا من هاد لي دو ميتي. وغادي نوريكم ان شاء الله يكونوا الميكانيسيان، يكونوا الناس ديال لي زوبيراتور دو ماشين اسي ابوا، يكونوا لي كونديكتور دو ترونسبور. وغنوريكم لا ليست تاع 7 لي بروفيسيون اللي طالبين كما العاده. نيو برازويك كيما ولفتكم تنقول لكم بان دائما دفع فقر الوقت. الا شتي لا فيديو اليوم دفع اليوم، ولا شتي غدا دفع غدا. الا شتي من هنا سيمانه او اسبوع ما لقيتيش لاباج خدامه عذرني، باسكو نيو برازويك ما تتعلم حتى شي واحد، تتلوح دي ميتي او دي سي ان بي جداد باش تفعل عقود العمل ومن بعد تيزدوم بدون انذار. يعني الا بان لك لا فيديو بارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش يوصل المعلومه في اقرب وقت قبل ما يسدوا، لان التجربه توصلوني بزاف الميساجات من هاد الاصدقاء اللي تيقولوا بارفوا تيجيو اون روتار، تيشوفوا لا فيديو اون روتار. دونك تيبان لهم بان يعني عقد اعمال او ليفينمون تسد. دونك من الاحسن حاولوا ترسلوا لهم في اقرب وقت ممكن. هذه الاشاره بان هاد المقاطعه هذه محتاجه بالناس ديال لي زيميغرون، بزاف الناس خارج كندا، لان ما لاقيش الناس تاع لي ميتي. دونك دائما تنقول لكم بان نيو برازيل راه منطقه او بروفانس اللي تقدروا ديروا فيها الكارير تاعكم وتكون كطريق باش تجيو ان شاء الله لكندا وتهاجروا نتوما وليداتكم. دونك نيو برازيل فيها مجالات متعدده ان شاء الله، تحلوا دائما، ولكن خصكم تاخذوا الفرصه المناسبه في المكان في الزمن المناسب باش تصيفطوا لهم، وان شاء الله يجيب لاتيسير. بزاف تاع الاصدقاء جاو فيا هاد البروغرامات هادو ديال الملتقيات ديال نيو برازويك، والحمد لله تواصلوا معايا في الانستغرام، وكانت الحمد لله يعني جاو بخير وعلى خير وبداو الشغل ديالهم. وفوالا ايطاب باغ ايطاب غادي يتحصلوا على الاقامه الدائمه من بعد. دونك خليكم معايا ان شاء الله، غنشرح لكم شنو هما لي سي ان بي اللي حطوا جداد، وغنوريكم بعض النصائح كما العاده باش تقدروا تحصلوا على عقد عمل في هذه المقاطعه دي بالمجان كما تنقول لكم دائما. يلا خليكم معايا، مرحبا بكم. مرحبا بكم شباب. كما قلت لكم اليوم هاد لي 7 سي ان بي او 7 لي نوك اللي موجودين في نيو برانزويك كاينين في هاد لي ميتي دو لو سيكتور فورستي اي لو سيكتور دو ترونسبور. غادي نشوفوا الاول واحد اللي هو سيكتور فورستي. بالنسبه للفورستي كاين عندنا 73 11 لي ميكانيسيان دو شانتي اي لي ميكانيسيان اندستريال. عندنا 73 12 لي ميكانيسيان ديكيبمون لور. 82 41 لي كونديكتور دو ماشين داباتاج d'arbres. 94 31 لي زوبيراتور دو ماشين اسيي دون لي سييري. 94 37 لي زوبيراتور دو ماشين ا ترافاي دو بو. دونك 1 2 3 4 5 لي سي ان بي اللي كاينين بالنسبه للسيكتور فورستي. لي ميكانيسيان دو شانتي ميكانيسيان اندستريال، لا كليكيتي عليه غادي يعطيك السي ان بي لي زابيلاسيون اللي تقدر تحتاج مثلا وتشوف واش قريب للدومين ديالك ولا لا في البلد ديالك. مثلا كاين هادو هما لي زابيلاسيون تاع لومبلوا هادو، يعني الميكانيسيان دونتروتيان دوزين. كاع هاد لي ميتي الا كنتي خدمتي فيهم نتايا وعندك شهاده ديال العمل في هاد الدومين هذا يمكن لك تدفع عليهم. دونك لي ميكانيسيان دي ماشين تكستيل، لي ماشين تريكوتي، construction, l'entretien, l'industriel, les monteuses, machines de industrie de textile, les filatures, les métiers de filature. Donc هاد les appellations هما اللي تقدر باش تدفع يعني سي ان بي 73 11 ولا تكتب السي في تاعك. غتزيد في الفوق ديال السي في تاعك سي ان بي 73 11 باش يعرفوك راك في هاد لي ميتي هادو. دونك لي فونكسيون برينسيبال هما هادوك اللي تيبان لك هنايا. هاد لي فونكسيون برينسيبال من الاحسن تانسبيرا منهم وتزيدهم في السي في تاعك الا كان الدومين ديالك داخل في هاد لي ميتي هادو. هادي نصيحه باش اوغمونتي لا شونس ديالك ويعيطولك ان شاء الله في عقود العمل. دونك بالنسبه ل 73 11 donc 73 11 mécanicien de chantier industriel, mécanicien d'équipement lourd. Et là je finis 73 12 اللي هما لي زابيلاسيون ديال لي طالبين. يعني l'équipement agricole, tracteur, matériel lourd d'exploitation minière, كاع لي شونتي كاع لي زابيلاسيون ولا هاد لي سو ميتي راهم داخلين، وكا لي فونكسيون برينسيبال هما هادو داخلين. دونك لا ميم شوز 73 12 دخلوا حتى هما وشوفوا يعني لي زابيلاسيون لي كونديكتور دو ماشين داباتاج d'arbres
غنشوفوا لي زابيلاسيون اللي طالبين كونديكتور داباتوز امبيلوز داباتوز بورتوز دو بوا. المهم اي حاجه متعلقه بالخشب راهم باغيين في هاد لي كونديكتور دو ماشين داباطاج دار. الناس اللي تقطعوا الخشب الشجر لي فوغي في داكشي ديال يعني او ميم لي مات ميتاليك لي فورستي. دونك مطلوبين هما لي زابيلاسيون باش تقدروا تزيدوا ميم هاد لو تيتر دومبلوا راك خدمتي في البلد ديالك. كتب على اساس بانك كنتي كونديكتور مثلا ديال دي برونشوز ولا ترونسوز المهم بورتور دو ترونتي هادوك الخشب. يعني تكون مثلا كونديكتور ديال هادوك لي ماشين اللي تيهزوا الخشب الكبار من مدينه لمدينه يعني لي شارجور دو غروم. دونك خصكم تقلبوا على هاد لي زابيلاسيون واش نتوما تديروهم ولا لا باش تكتبوا وتدفعوا لهاد لوفر دومبلوا هادي. دونك لي زوبيراتور دو ماشين اسي دون لي سيري les opérateurs de machines à travailler de bois. Donc هادو كاملين ce sont des appellations تقلبوا عليهم واحد بواحد كما وريتكم وتشوفوا لي زابيلاسيون واش داخل عندكم ولا لا. طريقه التسجيل راه سهله كوم دابيتود غنشرحها لكم من بعد ما نوريكم السي ان بي ثاني اللي هو ترونسبور. دونك لو سيكتور دو ترونسبور شحال طالبين من السي ان بي فيه جوج 15 25 ou 75 11 comme d'habitude les conducteurs de camions de transport. Donc cette fois-ci اش باغيين 15 25 اللي هما لي ريبارتيتور او لي ريبارتيتريس بالنسبه للناس اللي يديروا ديسباتش ديال يعني الكاميونات. يعني الناس اللي تيديروا الخدمه ديال سير انت فين منين تجي انت سير انت منين تجي وتعطيكم ان كالندري دو ترافاي هما هاد لي ريبارتيتور. دونك بالنسبه ل 15 25 غنشوفوا لي زابيلاسيون اللي طالبين 15 25. سمحوا لي الدراري انا ما طولت عليكم شي ولكن خصني نوريكم يعني لي سي ان بي. بارفو الدراري ما تيدخلوش ما تيشوفوش الفيديو كومبلي مالوغوزمون مي تيمشي ديريكتومون تيدفع بالغلط. دونك المهم هذا مابغاش يتحل ليا غادي نشوف بالنسبه للكاميونور لوغ هو تحل ليا دابا. دونك لي كونديكتور دو كاميون ترونسبور ها هو هذا والاخر لي ريبارتيتور. دونك لي ريبارتيتور هما كاينين هنا لي زابيلاسيون ميم دامبيلونس هما كاينين داخلين les répartiteurs les dépanneuses, les taxis, les répartiteurs de taxis, véhicules d'urgence, l'ambulance, 911, بالنسبة لي كونديكتور دو كاميون هادو معروفين لي تراك درايفر هادوك ديال لي كاميون كبار سوا دو فراك سوا دو سيمي رومورك سوا بلاتفورم سوا لون باركور دي بانوز يعني لي بوا لوغ كاملين هما داخلين هنايا. دونك فوالا هادو راه معروفين. دونك سي ان بي لي 75 11 غني على التعريف كلشي تعرفوا لانه هو اللي مطلوب بزاف في كندا وامريكا. دونك هادو هما مطلوبين. طريقه الدفع كو سوا فورستي او بالنسبه للترونسبور كالعاده اشنو تحتاج باش تقدر تدفع. كما قلت لكم الشروط الاولى اللي هي تكون عندك ديبلوم في الدومين بدون بكالوريا او بالبكالوريا ماشي مشكل. يعني ديبلوم تقني يكون عندك مثلا شي فورماسيون بروفيسيونيل زائد اكسبيريونس سنه وما فوق زائد اللغه دو كومونيكاسيون ضروريه دو كومونيكاسيون ماشي بالضروره يكون عندك تيست ولكن تكون عندك اللغه تتكلم بها شي شويه يعني فرنسيه او انجليزيه. كيفاش تصيفط لهم عندك ضروري تحتاج باسبور ديالك باسبور اوبليغاتوار فورما جي بي ولا بي دي اف سكاني يعني تسكاني لا فوتو ديال الباسبور ديالك فورما يعني ايماج تصويره او فورما بي دي اف ماشي فورما دوكيمون وورد. ثاني حاجه تحتاج الا كنتي مثلا قاطن في دوله اخرى خصك الفيزا دو ريزيدونس ديال الدوله الاخرى. لي ريزولطا ديال لي تيست لينغويستيك اوبليغاتوار الى دوزتيهم. دونك مزيان ليكيفالونس دي ديبلوم الى عندك اوبليغاتوار الى ديجا عندك لو تيست ديال ليكيفالونس. نصيحه مني حاولوا دوزوا هاد لي دو شوز قبل باش تبقاو ديما تدفعوا بهم في هاد السنوات القادمه. التيست ديال الفرنسيه راه تقريبا المده ديالو دي اكسبيراسيون اللي هي سنتين. دونك ليكيفالونس دي ديبلوم راه كاين ويز هذا لورغانيزم اللي تقدر تخلص اونلاين تصيفط لهم لي ديبلوم تاعك وغادي يعطيوك ليكيفالونس ديال لي ديبلوم يعني بالمقارنه الكنديه. السيره الذاتيه ديالك اللي هي اوبليغاتوار والسيره الذاتيه ديال الكونجوان تاعك اللي الزوجه او الزوج فاكولتاتيف مي الا بغيت تزيدها ماشي مشكل. طريقه التسجيل كما تيبان لكم هنايا غادي دير بوزي فوتر كانديداتور دي ماتنون غتكليكي عليها غادي تمشي لهاد الساشي هادي كما تيبان لكم. الناس اللي ما شافوش ما تحصلوش على هاد لي دو
زوفر دومبلوا يعني ما بانوش ليك هنايا، صافي راه سون فيني حقا جيتي معطل. الا جيتي دابا يعني النهار اللي انا بارطاجيت فيه لا فيديو غادي تلقى هادشي خدام كيما تيبان لك دابا على الشاشه. دونك برينون نو هادشي شي بيرسونيل غادي تكتبو، عندك الكود دو سي ال بي ديالك واش انت ريبارتيتور ولا كونديكتور، غادير مثلا هنايا ريبارتيتور، غادير مثلا هنايا ليكسبيريونس واش 2 زون، نيميرو دونطري اكسبريس مثلا ما عنديش، عندك واش اي ان بي فاليد ان نيميرو اي ان بي نو ما عنديش. دونك جو كومبرون و اي اغري اي بي سوفغارد سويفون. غتلقى خص 4 لي باج غيتبعو من ورا سويفون. ملي دير سويفون غتلقى بان خصك تزيد جميع الوثائق اللي قلت لك سابقا، باسبور، لي سي في، دبلومات، ليكيفالونس دي ديبلوم، لي تيست، ولا تعطيك واحد لي شون بالنسبه لي تيست ديال اللغه شحال جبتي فيهم. دونك الا جبتي فيهم غتكتبهم، ما جبتيش فيهم ما عندكش تيست غتكتب نو ما درتيش تيست. دونك غادي تزيد جميع المعلومات، وهادشي راه بالمجان. وتقدر اي مشغل عجبو السي في تاعك غادي يكونتاكتيك باش دوز اونتروفي معاه اونلاين، يعني دوز اونتروفي اونلاين. دونك الا ما عجبتيهمش ما غاديش يعيطوا لك تو سامبلومون. دونك غتلقى 4 باج غتعمر جميع المعلومات ودير اونفاي سوميتر باش توصل للطلب ديالك. الا كنت محظوظ ان شاء الله كبزاف الناس اللي جاهم الحظ ودفعوا لهاد المقاطعه هذه عن طريق هاد البرامج الحكوميه ديال نيو برانزويك، راهم جاو لكندا عن طريق هاد البرامج. خص غير السي في تاعك يكون مكتوب بواحد الطريقه يعني بروفيسيونيل، وتكون تبعتي الطريقه كما شرحت لك في الفيديو اليوم، غادي ان شاء الله يجيب لك الله تيسير. الا ديجا تقبلتي في نيو برانزويك وبغيتي المعلومات على طريقه التسجيل بالنسبه للفيزا والتاشيره وكل شيء، راني درت دي لايف مع الناس اشخاص اللي جاو عن طريق عقود العمل لكندا، ودرت دي لايف معهم. سير شوف القناه، راني حطيت دي لايف في ساعه المكانه تيدوي على جميع المراحل كيفاش دوزو وتاخداو العقد العمل، وشنو المراحل تاع الفيزا، القنصليه، لا فيزيت ميديكال، لي زومبرينت، جميع المسائل تقدر تستافد منها. الا بغيتي تبارطاجي معنا معلومات تنتجتك في عقد عمل وقريب تجي لكندا، مرحبا بك، كونتاكتيني في الانستغرام وبارطاجي مع الخوت جميع المعلومات اللي تحصلتي عليها. ولا جيتي لكندا بغيت تبارطاجي معنا المعلومات كيفاش جيتي لكندا، مرحبا بك، كونتاكتيني في الانستغرام ومرحبا بك، لان المعلومه ما تحتكرهاش. حاول تعاون خوتك المغاربه اخرين او الجزائريين او التوانسه على العموم باش كلشي يستافد. الا انت وصلتي الله يسهل عليك وربي يسهل على الناس اللي باقا تما والناس اللي باغا تجي لكندا بايتها فرصه. نتمنى لكم واحد الموفق كاملين الشباب، نتمنى من الله تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش واحد لايك كومونتير وتابونا ولا كنتو باقي ما تابونيتيش في القناه. تهلا في راسك، الله المعين، السلام عليكم.